بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي على ما أكملت لنا من دين وأتممت علينا من نعمة ورضيت لنا من إسلام، وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد رحمة الله للعالمين ومسك الختام لسائر الأنبياء والمرسلين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. وقلنا إن تلك البشارة وردت بعد وعيد الكافرين بالارتياب في رسالة محمد صلى الله عليه وسلم، فأنذرهم الله بقوله: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. ولما كان ذلك نصيب المكذبين برسالته صلى الله عليه وسلم، كان منطق التقابل أن يأتي بما يبشر المؤمنين برسالته صلى الله عليه وسلم، وليس بعد الإنذار لمن كفر إلا البشارة لمن آمن. حين يقول الله وبشر، فهو القادر على أن ينفذ ما بشر به، فلم يبشر بشيء تعجزه القدرة أن يكون أو يطرأ عليه عدم وجود الإمكانيات لما يكون. وذلك هو الفارق بين بشارة الحق وبشارة الخلق إن بشروا. فقد يبشرك من أحبك بشيء يسرك، ولكنه ساعة يقع في موقف التنفيذ لا تمكنه قدرته ولا تمكنه إمكانياته أن ينفذ ما بشر به. فحين نستقبل وبشر من الله، فذلك إخبار بشيء سار مؤكد أن يقع، لأن الذي بشر به لا تخرج عن قدرته أية حركة من حركات الحياة والإمكان. والمبلغ للبشارة صادق، لأنه مؤيد بالمعجزة. نتيجة لذلك المبشر والمبلغ للبشارة أن ما نبشر به أمر يجب أن نطمئن إليه اطمئنان الواثق بحدوثه، وذلك هو الإيمان. ألا ترون أن حذافة حينما قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أصبحت؟ قال: أصبحت بالله مؤمنا حقا. قال رسول الله: لكل حق حقيقة، فما حقيقة إيمانك؟ يريد رسول الله أن يعلمنا الجواب من حذافة حتى لا نطلق الكلام على عاهنه بغير رصيد إيماني يعطينا حقيقة اليقين. فحين يقول له: أصبحت بالله مؤمنا حقا، يسأله عن حيثيات هذه الحقية، فيقول: وما حقيقة إيمانك؟ قال: عزفت نفسي عن الدنيا فاستوى عندي ذهبها ومدرها.
ذلك ما كان من أمر الدنيا. وكأني أنظر إلى أهل الجنة في الجنة ينعمون، وإلى أهل النار في النار يعذبون. كأنه يراها بمجرد الإخبار من الله، يراها حقيقة واقعة لا مرية فيها، فيجد إخبار الله بها مثل تصديق عينه برؤيتها. وذلك هو مناط الإيمان في الإخبار عن الله. ألم تروا إلى قول الله: ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ أرسول الله رأى ما فعل الله بأصحاب الفيل؟ يقول المفسرون: ألم ترى يا محمد ما فعل ربك بأصحاب الفيل، أي ألم تعلم. فكيف عبر الله بدل ألم تعلم بألم ترى؟ لأنه يريد أن يعلمنا أنه حين يعلمنا الله بشيء فكأننا نراه رأي العين. تلك هي البشارة، والبشارة بالجنة، والجنة ضمان للمسكن الطيب المريح الذي توجد فيه كل وسائل الحياة والمتعة في الحياة. ذلك هو المسكن. وبقي الرزق، إنه الثمرات التي تشبه ما أكلتم من ثمار الدنيا، وجعلها كما قلنا مشبهة لها حتى نأنس بها فيها، لأنه لو جاء بثمر آخر لقلنا إن هذا الثمر لا نعرفه فقد نتهيب في الإقبال عليه. فقال له: هو ثمر مما تعرفونه وجربتموه في الدنيا، فإذا ما تناولناه وجدناه شيئا آخر. إذن فشكلية التشابه إنما هي للإيناس بالإقبال. وأيضا فإنه لو جاء بثمر مختلف عن ثمر الدنيا لقلنا هذا طبيعة ذلك الثمر، فلو وجد في الدنيا لكان على هذه الحالة أيضا. يقول لهم: لا، إنه شيء مختلف. وبعد ذلك يطمئننا على متعة المتع بالنسبة للناس في الحياة، وهي الأزواج المطهرة. ومعنى مطهرة كما قلنا أنه كان في أزواج الدنيا شيء ينغص في الذات المشتركة كخروج الأقذار مثلا، وشيء ينغص في الخواص المختصة بالمرأة كالحيض والنفاس والاستحاضة، وشيء آخر في الخلق والتعامل من دنس الطبع ولؤم المعاملة. فيقول الله: تلك مقاييسكم في دنيا الاختيار. أما ما تنعمون به من الأزواج في دنيا التسخير من منطق الحق بلا اختيار فشيء مختلف تماما، فهي أزواج مطهرة مما كان يؤلمكم أو يتعبكم أو لا يريحكم في هذه الأشياء. إذن فلون من الاطمئنان يعطينا شيئا من مسكن طيب ومأكل طيب ومتاع طيب لا تنغيص فيه. النعمة في الدنيا تختلف على قدر إمكانيات المنعم، فالذي ينعم عليك في قرية ويعيشك عيشة مترفة غير الذي ينعمك في المدينة، غير الذي ينعمك في العاصمة. وأيضا تختلف درجات الإنعام باختلاف قدرة المنعم وقدره، فكلما زاد قدره وزادت قدرته كان الإنعام أوسع. فإذا كنا سنرى النعمة من يد القادر ونرى النعمة باشتهاء المنعم عليه
هو الذي يتحكم فيها. مجرد الخاطر يأتي، فهب أن الدنيا ارتقت مهما ارتقت، وأصبحنا نجلس في مكان نضع أصبعنا على زر كهربي لتأتينا قهوة، وزر آخر ليأتينا شاي، وزر آخر ليأتينا طعام، ونحن جالسون في أماكننا. أيوجد في أعراف إمكانيات البشر أن يطرأ على فكرك الشيء الذي تشتهيه فيأتيك بمجرد طروئه على فكرك؟ ذلك ما تقف عنده إمكانيات البشر. وبعد ذلك منغصات النعمة ماذا؟ منغصات النعمة كما نقول أن تخاف أن تفوتك النعمة أو أن تفوت أنت النعمة. وكل نعمة في الحياة إما فائتة منك وإما أنت فائت عنها، تلك هي منغصات كل نعمة. فبعد أن يطمننا الله على سمو النعمة وبقائها في أنها عطاء غير مجزوز، يقول لك أيضا أنك لن تفارق النعمة. فمصدر الخوف من الجهتين نعم متتالية لا تنقطع، إذن فقد أمنت أن تفوتك النعمة، وبقي أن تأمن أن لا تفوت أنت النعمة. فيطمئنك الله سبحانه بقوله فيها خالدون. إذن فقد طمأننا على بقاء النعمة لنا وبقائنا مع النعمة. هنا شيء يتلقفه المستشرقون ليدخلوا به على جنس من أجناس الإسلام هو المرأة، فيقول إن الله في الجنة ظلمكن أيتها النساء، لأن الله جعل للرجال زوجات مطهرات وجعل للرجال حورا حينا، وأنتم ما حظكم؟ كل هذا ليثبتوا أن الله خص الذكورة بشيء من النعمة ولم يخص النساء بنعمة مماثلة لها. ودخلوا من جهة يظنون أنهم يستميلون بها المرأة ليحرضوها على الإسلام، ونسوا أن الله سبحانه وتعالى في ذلك يكرم المرأة، لأن المرأة الكريمة على نفسها لا تقبل ولا تحب أن يتعدد عليها الرجال. إذن فالحق سبحانه وتعالى حين لم يعطها تعددا في الصنف المقابل لها إنما كرمها وأعزها ولم يجعلها نهبا لكل فحل يريد أن يطأها. وإننا لنجد أيضا في نساء الدنيا من تسمو نفوسهن وتأبى كرامتهن حتى إذا مات زوجها أن يتعدد عليها رجل آخر ولو بما أحل الله. إذن فذلك من كرامة المرأة، وهم يريدون المرأة هلوكا على لون من الشهوة، فهم يريدون أن يدخلوا في رواها أن الله حرمها ذلك، ونسوا أن الحق سبحانه وتعالى كرمها بهذا تكريمة تشهد لها بأنها عفيفة وبأنها عزيزة لا تحب أن يتعدد عليها الرجال. قلت لمن سألني مرة ونحن في أمريكا وقد جاء لي بهذا الاعتراض واعتراض تعدد المرأة بالنسبة للرجل وعدم تعدد الرجل بالنسبة للمرأة، عدوا النقاش إلى شيء يتعلق أيضا بالدنيا. قالوا لماذا تتعدد المرأة في الزواج
من رجل واحد، ولا يتعدد الرجال على المرأة الواحدة مقابلة. قلت لهم سألتكم بالله أعندكم في بلادكم إباحة للبغاء؟ قالوا هنا في بعض الولايات إباحة للبغاء. فقلت فكيف تحتاطون لصحة الناس؟ قالوا بالمباشرة الصحية، يكشف على الفتاة التي تتعرض لذلك كل أسبوع مرتين، وتفاجأ بما لا حصر له ولا عد، لنتأكد من سلامتها من الأمراض، لنضمن صحة المترددين عليهن. قلت نعم، كلام جميل. هل كشفتم على كل امرأة متزوجة كل أسبوع ولو مرة أو كل شهر ولو مرة؟ قالوا لا. ولماذا لا تكشفون على المرأة المتزوجة ولو كل شهر مرة؟ قالوا لأنها لا تتعرض لميكروب خبيث أبدا. قلت ولم ذلك؟ قال لأن الماء ماء واحد وهو ماء الزوج، إذن فالخبث في الأمراض لا يتعدد إلا من تعدد ماء الرجال في المكان الواحد. قلت إذن فصدق الله خلقه حين أباح أن تتعدد المرأة ولم يبح أن يتعدد الرجال. قلت له أجيبوني أيضا، إذا كنتم قد أرحتم الشباب بأن جعلتم لهم مكانا يريحون فيه غرائزهم، فأبحتم لنساء أن يجلسن ليتردد الشباب عليهن، أنتم صنعتم جميلا في الشباب، ولماذا لم تجعلوا مكانا يجلس فيه شبان لتأتي الفتيات لتريح نفسها أيضا من عناء الغريزة الجنسية كما أرحتم الشبان فأريحوا الشابات؟ قالوا لم يحدث ذلك أبدا. ولماذا؟ أنكم بالفطرة علمتم أن ذلك يزري بالمرأة، فلم تصنعوا هذا مع كونكم ملحدين وكافرين بالله. إذن فالفطرة السليمة لا تفكر في هذا الأمر إطلاقا، بأن يجلس شبان لتأتي فتيات ليريحن أنفسهن من عناء الغريزة. إذن فحين يأتي الحق ليعطي الأزواج زوجات مطهرة ولا يأتي بذلك المرأة، فذلك معناه امتداد لصيانة كرامة المرأة وعزة المرأة، وحينئذ نحسن الظن بكل ما شرع الله لنا في الدنيا ونحسن الظن بكل ما أعد الله لنا في الآخرة.